ملاعبي اخر ماريغا، شنو حكايته؟ لا، ماريغا خاطيني. انت ما عرفتش. لا، ماريغا جيت لقيته في الترجي موقع. علاش ما كانش يلعب وقتها؟ ما كانش يلعب على خاطر كوتا نتاع étrangers. اي، لكن valeur كبيره، ما كانش نجم يخرج ملاعب من اللي موجودين. ايش نقول لك؟ راهو وقت اللي تبداو تنجدوا على اسئلة لازم تشوفوا les paramètres الكل. انا دخلت نلقى ماريغا موجود موقع عقد ب3 سنوات في الترجي الرياضي التونسي، وعندنا اجانب، عندنا ايديوكو، افول. لا لا لا، عندنا افول وعندنا نيونغ. وكروز. لا، وقتها ما فما، من بعد جاء كروز وجاء ايدوك. باهي، افول ويانيك. voilà، ويانيك، افول ويانيك وشكون اخر؟ في بالي ايدوك. ايدوك جا في باهي، مش مشكل، فما واحد اخر، باهي. وقتها il fallait faire un choix، trois étrangers، نحن عندنا trois étrangers، d'accord. وقتها le choix تحصر ما بين شكون باش نخليو، يا ماريغا يا يانيك. تسمع فيا؟ ذكر. يانيك فضلتوه على ماريغا معناها؟ هي le choix، انا وقتها دخلت اسبوعين، مازلت كي دخلت للترجي التونسي بعد اسبوعين. وبعدها خرج هو. سامحني، اسبوعين انا ما نعرفوش ماريكا، جيت نلقاه يترينا واحد با. بعد اسبوعين لازمنا نعطيو القائمة الاخرى نتاع ال Coupe d'Afrique، d'accord. il fallait faire un choix ما بين يانيك وما بين ماريغا وقتها، خاطر نحن on a dispensé الدراجي، الدراجي خرج، donc ما عندناش صانع العاب الوقت هذاك، ما عندناش صانع العاب، donc on a opté pour ماغنو كروز، قلنا numéro 10 ماغنو كروز. donc ماغنو كروز وافول قعد مكان واحد l'étranger، donc لازمنا ناخذ خيار ما بين يانيك. يانيك وما بين ماريغا. انا او باش نقول لاول مرة وللتاريخ باش نقول شنو اللي صار، d'accord. حمدي المدب عنده راي وخالد بن يحيى عنده راي. اللي هما شنو؟ ما نقولوش. باهي. اما ماهوش راي معاكس. قعدت انا arbitre حكم، ثلاثة اراء. انا ما نعرفوش اللاعب. انت الفيصل، ايش قلت؟ مش الفيصل، انا باش نعطي رايي كثالث. انا ما نعرفوش، انا واش عملت؟ انا عيطت خمسة لاعبين من الترجي الرياضي التونسي اللي هما الركائز. عيطت حسين الراقد وعيطت سامح الدربالي وعيطت الافول وعيطت معز بالشريفيه وعيطت لاعب اخر نسيته. وقلت لهم توا ليكم انتم 3 اشهر ل4 اشهر تتمرنوا مع ماريغا وتتمرنوا مع افول رانا وتتمرنوا مع يانيك. نحن اليوم عندنا قرار باش ناخذوه، وانا ماريغا راني ما نعرفوش، ليا اسبوعين جيت معاكم هنا ما نعرفوش مليح. شنو تختاروا وشكون ينفع الترجي اكثر؟ تعرفش ال sondage هذا ايش عطاه؟ عطاه يانيك. 5 بشيء ليانيك. يا معلم. باهي، انت هزيته بعد البرتغال ولا ما عندكش؟ مشى لجمعيتك؟ حتى علاقه. مشى لجمعيتك؟ ما عندي بيه حتى علاقه، وشمام مشى لجمعيتي والاخر مشى لجمعيتي، ما عندي بيه حتى علاقه، عندي بيه حتى اربعه.